تفداك عيني ومالي امي وابويا وعيالي واي شي ثمين وغالي يا رسول الله. طيفك يداعب خيالي مزيون سيد الرجال، قدرك رفيع وعالي ونفداك والله. تفداك عيني ومالي أمي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ألف الصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد وأجمعين. طبعا اليوم حبيت أشرح لكم طريقة زخرفة أسماء الفيسبوك عن طريق رابط، أضع لكم رابط الموقع في الفيديو. طبعا هذا الموقع يدعم زخرفة اللغة العربية واللغة الأجنبية، أي اللغة الإنجليزية وغيرها من اللغات. طبعا وياكم مصطفى رباح، راح أكمل الشرح عن طريق إضافة الكلمات لا عن طريق التكلم. نروح أضع لكم رابط الموقع أسفل الفيديو. هذا هو الموقع ونكمل. بعد ما اريد تبكين عليهم دمعة يا عين، قالوا باكر نعود، باكر صار سنتين. بعد ما اريد تبكين عليهم دمعة يا عين، قالوا باكر نعود، باكر صار سنتين. ما مليت الدموع، خلص يا خطي الشموع، علي صاروا بعيدين بعد المنتي ثاني. ما مليت الدموع، خلص يا خطي الشموع، علي صاروا بعيدين بعد المنتي ثاني. بعد ما اريد تبكين عليهم دمعة يا عين، قالوا باكر نعود، باكر صار سنتين. كاف من الدمع عاد حبايب عنك بعاد، علي فراقهم صار مثل فراق بغداد. كاف من الدمع عاد حبايب عنك بعاد، علي فراقهم صار مثل فراق بغداد. تريديهم يحنون غلاتش ما يرجعون، علي صاروا بعيدين بعد المنتي ثاني. تريديهم يحنون غلاتش ما يرجعون، علي صاروا بعيدين بعد المنتي ثاني. بعد ما اريد تبكين عليهم دمعة يا عين، قالوا باكر نعود، باكر صار سنتين. أنا يا عين مليت وغنى المجروح غنيت، مثل الماي بالقاع هي كانت بديت. أنا يا عين مليت مثل الماي بالقاع هي كانت بديت. طبعا آسف لأن أول مرة ما قبل الاسم، لأن أني وضعت اسم غير حقيقي بالزخرفة، مثل ما شفت الفراغ اللي صار بالخانة اسم العائلة. طبعا هذا الشرح، إن شاء الله لايك واشتراك بالقناة، ومع السلامة.